قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح البيت، هذا 48 بتاع الدار 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. في غزة المحاصرة هناك العديد من المناطق التي غطاها الفقر والعوز، وتعددت فيها صور المعاناة والبؤس وآثاره. إحدى هذه المناطق هي منطقة عشوائية المسلخ التي قررنا زيارتها لنعايش واقعها وواقع إنسانها. صورنا انت اللي تسوي البسي ولا البسي ولا ايش انت اصلا؟ لا ما بالبي يعني كل التصوير اللي زي هيك دائما يعني كذا مؤسسات يعني 20 سنه بيصوروا ما يعملوا على الفاضي، ولا تعديل في اي مشروع في المنطقه، يعني منطقه لا صرف صحي زي العالم والناس ولا عيشه زي العالم والناس. اقل ما فيها سله غذائيه على الله. تعال شوف الدور هي صاحب عمليات الولد ولا حاجه. اسمع هي الدار عايش فيها جوره بعنا الكلمه يعني. ممكن نشوف الدار؟ ممكن نشوفها؟ نشوف الدار؟ يلا تعالوا نشوف الدار بس. تمام ان شاء الله. ان شاء الله يلا بس نشوف الدار يلا ان شاء الله. الله يكرمك ان شاء الله. فوت يا وديع. خذ راحتك. الله يكرمك. الله يحفظك ان شاء الله يا اخي. هذا لمن هذا؟ عمتها الحج والحجه ينامون هذا المكان؟ هذا المكان؟ بياكلوا شوفان. تعال شوف هذا المكان، تعال شوف. لا نتكلم عن عشوائية. قالوا تعالوا شوفوا عشوائية المسلخ وعرفوا تعالوا شوفوا عشوائية المسلخ وعرفوا حالة الناس. لكن والله الواحد ما كان يتخيل انه يجد المكان بهذا الوضع. هي تقول انه هذا الدار للحاج والحجة اللي هم كبار في السن يباتوا في هذا المكان. وتخيل احنا كمان جينا في وقت يعني الجو فيه كويس، ما بالك في الشتاء وما بالك مع المطر، كيف يكون ناس كبار في السن يكونوا في هذا المكان. هذه يعني أدنى درجات العشوائية ممكن الواحد يعني ما يتخيلها بهذه الطريقة. والإضافة إلى ذلك هذه رملة، يعني هم مجرد الفرش في هذا المكان وهذه البطانيات، وناس كبار في السن يباتوا على الرملة، تحديدا على الرملة. شفت؟ وما في أدنى مرافق الحياة حتى، يعني مرافق السكن الكريم والسكن الآمن غير موجودة تماما في هذا المكان. الله المستعان عليهم يا أخي، الله المستعان عليهم. تعال اوريك السكن الغير آمن لسه. تعال يا انا قلت كلمه السكن الغير امن. هي سمعتني قالت لي تعال اورجيك السكن الغير امن كمان. يلا يعني تخيل احنا 7 نفار في غرفه واحده. 7؟ فيش مطبخ، فيش غاز، هذا لسه ما فيش شيء. يا الله يا الله. تخيل بعمل في اكل بلادي هان. هذا تبعها، هذا الغاز تبع هذا اللي بعمل فيها النار. هذا اسمه مطبخ. هذا مطبخك؟ اي ان شاء الله.
أنت العمران. مطبخك ها؟ هاي النار، هذا الصغير، هذا التركه صغير، هذا الغاز انا بسميها تبعي. هذا الغاز. هذا الغاز. هذا غازكم. هذا غاز. وهذا مطبخك. وهذا مطبخ، هذا الزيت اللي عندك والسكر كل شيء. يا والطنجره الله. والطبيخ هذيك يا الله. هنا بولع النار بعمل هذا الاكل. لكم انتم تعملوا يعني الاكل لكم؟ 7. انتم الان عددكم كم؟ انا وجوزي واولادي 5. 5 7 كلكم في هذا المكان. هذا المكان. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يحفظكم ان شاء الله. وهذه الدار. هذا يحدى بسموه باللغه تبعتكم الصالون. ايوه. طبعا احنا فيش صالون. هذا صالون. أيوة يا الله. وهذه غرفه النوم مع غرفه الابواب مع غرفه الاولاد، كلها كوكتيل مع بعض. يا الله. الله يحفظكم. وهي هذا المطبخ. اي. والحمام طبعا لا الله يعزك من جاكوزي ولا شيء، اي عال تصور تلاقيه. الله يحفظك. ويا اخي انت روحك طيبه والله. تشرحين لنا مبتسمه وغير. خلص 4 سنين جوز مخلص اعلام. أي. وانا مخلص تعليم اساسي. يا سلام. بس على الفاضي. يلا الحمد لله على كل حال. طيب. هذه الان هذا الصالون. ايوه هي الصالون. هذا الصالون ها؟ هي المطبخ. نعم. هي صحونها يعني. ايوه يا الله ان شاء الله. والان انتم السبعه، هذه غرفتكم. وين غرفتكم هذه؟ هذه غرفتكم؟ نعم. طيب نشوفها. تفضل. ان شاء الله. 7 تناموا في هذا المكان ها؟ نص ينام على السرير ونص ينام على البلاط. نص على السرير ونص على البلاط. قسمينه. ايوه الحمد لله ان شاء الله. طيب الله يحفظكم ان شاء الله. طيب والان المنطقه كلهم بهالطريقه؟ اغلبيه 70% من الناس هيك. وفي اعدم يعني انسى قصه البلد له غرفه، البنت لها غرفه، صالون فيش هذا فيش الواحد اللي بيتجوز في غرفه بيجيب كل اولاده في الغرفه لحد ما الله يبعث له. يا الله. يجونا جمعيات، بيجونا جمعيات، يجونا بس ما بيعملوا لنا شيء، بيصوروا بيطلعوا. لا والله احنا مش جمعيه. احنا مش جمعيه، احنا برنامج يعني جايين ننقل الواقع مثل ما هو. جينا من قطر والله. اهلا وسهلا في قطر. الله يكرمك يا يعني المنطقه دعمت يعني نسمع الشيخ وهاي تميم هذا كويس يساعدنا، اظن يساعدنا. إيش؟ انا مره جاء بين اربع حلقه قدام سيارته عشان يساعدني. لا والله الله والله يحفظكم. يمكن تسمع صوته ويساعدنا. الله يحفظكم. لا ان شاء الله صوتكم واصل باذن الله تعالى، صوتكم واصل. وما طال انتم استبشرتوا بواحد خير وقلتوا خير، اكيد الخير يوصلكم ان شاء الله. نريد قطر ونريد كل الناس اللي فيها احسن الناس اللي فيها. الله يكرمكم يا اخي. وهذا والله شوفي الخير ما يوصل الا بفضلكم ان شاء الله. والناس اصلا في النهايه الناس يعني الناس للناس والله، وما في حد متفضل على حد والله. احنا نمشي ان شاء الله مناطق، نمشي البيوت ثانيه ان شاء الله ونكمل باذن الله تعالى ان شاء الله. شوف يعني ام محمد شرحت قالت هذا هو مطبخي. هذا مطبخ اسره من 7 أفراد، ويا دوب احنا قلنا بسم الله ودخلنا اول بيت. هذا هو مطبخهم وهم طابخين. يعني احنا يمكن البرنامج راح يعرض في رمضان، والان ممكن الناس قاعده وتشوف هذا البرنامج في رمضان والسفره امامها ما شاء الله تبارك الله، لكن تجد ان هناك اسر هذا كلهم وهذا وضع بيتهم وهذا يعني واقعهم، وهذيلا منا وفينا، هؤلاء الناس منا وفينا. لو شفت يعني هذا هو الطبيخ اللي يا دوب بدات تطبخه قالت الا تتغدوا معنا، هذا هو طبيخها واحنا نشرحه بس عشان نعكس الصوره والله. لكن هذا في النهايه ماشي ببركه الله سبحانه وتعالى، وهذا الشيء البسيط قد يكون بركته اكبر، لكن نشرحه فقط عشان الناس تشوف كيف الناس عايشه، تستشعر النعمه اللي هي عندها، وايضا تستشعر بالاخرين اللي هم اهلنا ويربطنا معاهم كل شيء. الله يعينكم ان شاء الله ويفتح عليكم ان شاء الله يا رب العالمين. امين ان شاء الله بيفرجها ان شاء الله بيفرجها يا اخي. انت قلتي في بيوت ثانيه ايضا ها؟ احنا بيتنا صح سيء بس في اسوء كمان من بيتنا. هي اسوء من بيتكم موجود؟ تودينا لهم؟ هي قدام يعني. يلا الحمد لله. البيت الدار نروح عليها يعني دار تعبانه، المزارع تطف عليها والحج يعني تعبان، ولد يبيع بلاستيك يلم بلاستيك في الشوارع. وواحد ليه 3 أيام طفى الشيك على الامارات ومش عارف وين. يا الله. له مصاري تيجي تشتغل عشان هي افضل دار تقريبا في الشارع كله. هذه الدار ان شاء الله. والحج معاه قدم سكري. يا الله. ومعاه سدف الشرايين. يا الله يا الله سبحان الله. طيب هذه يا طيب. بسم الله.
لا السلام عليكم. بسم الله يا الله. السلام عليكم. كيف حالك يا ولدي؟ ان شاء الله طيب. الله يكرمكم ان شاء الله يا اخي. هذه الدار. هذه الدار تبعتهم ان شاء الله. نازله الدار. نازله 7 متر عن الشارع. اي 7 متر تحت عن الشارع. او لما الصرف الصحي بيطف على الدار الوحيده في الشارع بيطف عليها من هون. حتى من درجه انه يدخل على الصرف الصحي. هذه كل المنطقه صرف صحي. الا تتصل على البلديه يومين لما تيجي كمان يضلها زي هيك. ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. محمد لما قالت تعال شوف الدار وهي شدتني يعني لهذا الدار وتكلمت فيها معاناة، الواحد يفتكر نفس الحاجة اللي هي معاناة الفقر ومعاناة الحوجة، لكن حتى هذا البيت إشكاليته الكبيرة في أنه نازل تحت الأرض، وبالتالي كل الأمطار اللي تجي تنزل على هذا البيت. وشفنا قالت انه احنا اكثر من ذلك، احنا لما تيجي المطره ننتقل ونروح عند الجيران، وشفنا بيوت الجيران كيف يعني هم ينتقلوا من معاناه الى معاناه. هذه يعني صوره معاناه انا اعتقد مهما تكلمنا عنها ومهما حكينا عنها يعني ما اعتقد قادرين احنا نعبر عن الواقع اللي نعيشه والواقع اللي نشوفه في هذا المكان. المنطقه كلها للامانه فيها معاناه، وهم قالوا رسالة حتى للمنظمات الإنسانية، وإحنا بدورنا كون إحنا برنامج وليس تابع لمنظمة أو جهة إنسانية ننقل الصورة للمنظمات. وأعتقد إن شاء الله ربنا سبحانه وتعالى اللي جابنا لهذا المكان وجابنا لهذا الطريق من دولة قطر إلى فلسطين إلى هؤلاء الناس المنسيين تماما، أعتقد له حكمة في ذلك، وهي رسالة لكل الناس اللي يشوفوا هذا البرنامج بأن يقف مع أهلنا الموجودين هنا في فلسطين في منطقة المسلخ. تكية إبراهيم عليه السلام. يا سلام. شوف سبحان الله، سهيل قال في واحدة هنا توزع الأكل وتوزع الرز على الناس ويجي الناس ياخذوا منها، وهي من زمان شغالة. فسبحان الله لما نقرأ تكية إبراهيم عليه السلام، هي أصلا تكية إبراهيم موجودة في الخليل ويقال عليها المدينة التي لا تجوع، وهذه معروفة وانتشرت وسمعنا عنها كثير يعني. فما كنت أتخيل أنه في غزة أيضا موجودة تكية إبراهيم، والتكاية واحدة من أجمل نماذج التكافل ونماذج التعاون ونماذج الرحمة في كل المجتمعات التي قد تكون مجتمعات فيها العوز وفيها الفقر. خلينا نتعرف عليهم أكثر إن شاء الله ونعرف أكثر عن هذه التكية. حياك وين ذا؟ بسم الله إن شاء الله. السلام عليكم. حياك الله. كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين؟ كيف أخبارك؟ الله يسلمك إن شاء الله. كيف أخباركم؟ إن شاء الله طيبين؟ كيف صحتكم؟ بخير وعافية؟ السلام عليكم. كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين؟ كيف أخباركم؟ الله يكرمكم إن شاء الله يا أخي. إحنا نصور في عشوائية المسلخ، وما شاء الله الناس دلونا زور سلسبيل قلنا نجي نشوف. فالله يخليه سهيل يقول في واحدة توزع علينا الأكل وتوزع على الناس كلها الأكل. ها؟ خالته محمد ما شاء الله. أنتي؟ الله يحفظك إن شاء الله. كيف أخبارك؟ إن شاء الله طيبة؟ الله يحفظك ويبارك فيك إن شاء الله. ما شاء الله والله جايين نتعرف عليكم إن شاء الله. واقرأ برا تكية سيدنا إبراهيم، التكاية في كل مكان هي رحمة. سبحان الله كل ما تقرأ تكية ترتاح. شفتوا رحمة إن شاء الله. الله هو خير للناس وربنا يبارك في أهل الخير كمان. الله يحفظك يا أخ الله يكرمك. أنت دائما تعملي أكل يعني للناس اللي هنا؟ ثلاث وخميس دائم واثنين وخميس، لا 3 وجمعة دائم. سلام. بنعمل رز وجاز. 2 وخميس بنعمل طبيخ، بس هلقيت يعني شحل إشي يعني ما فيش تبرع. أيوة. فالناس بيرغبوا الطبيخ أكثر من الرز. ما شاء الله. ممكن نشوفهم؟ نشوف بعدين ندرج معك إن شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. انت ما شاء الله تاكلي غزه كلها ما شاء الله. 100 صينيه 100 صينيه في اليوم. ما شاء الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. وهذه ايش؟ هذا الحمص عشان نعمل للرز. ما شاء الله يعني انت مكبله كامله. يعني شوف ما شاء الله تبارك الله. يعني ام محمد ام محمد يعني ام محمد
مش بس مجرد يعني والله طبخ وعطاء أو عمل خير، لا، حتى الجودة في عمل الخير، حتى الإحسان في عمل الخير إلى آخر إحسان يا أخي. ما انت لما تعمل شيء لله لازم تتقن. يا سلام. يعني مش بتعمل للعبد، بتعمل لربنا قاعد انت، فلازم تتقن شيء لله لازم تتقن فيه. يا سلام يا سلام، الله يحفظك يا ابو محمد. الله يبارك فيك. الله يكرمك يا اخي، انت رحمه والله. والله رحمه. والله وربنا ارحم من الكل طبعا. وربنا ارحم من الكل يا اخي. وربنا دائما يستخدمنا في فعل الخير. اللهم اللي بقدر اقول يعني. الله. وان شاء الله ربنا يقدرنا ويقدرك ويقدر كل انسان على فعل الخير. ما شاء الله. انا سبحان الله كل ما اجي في مجتمعات فيها فقر اجد سبب الرحمه موجود فيها، واجد ناس هم اسباب الرحمه والله اللي موجودين فيها، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى ان شاء الله على هذه المجتمعات وجود امثالكم والله يا اخي. والله امثالكم طبعا، الناس اللي بتدور على الخير ربنا سبحانه وتعالى الا ما يدلها يعني. يا ونعم بالله ونعم. طيب أسألك سؤال أم محمد، وهذا يمكن أي واحد راح يسأل هذا السؤال، يعني يقول له أنت الأسرة واحدة اللي قاعدة تسويه هذا عمل عظيم وعمل كبير، يعني مش بسيط، أنت تكمل عن 100 طبق اليوم، ويمكن هذه وراها 100 أسرة موجودة و100 شخص. هل أنتم وراكم جهة تدعمكم في هذا الموضوع؟ طوعتوا من خلالها طوعتوا نفسكم لهذا العمل؟ اللهم يعني ناس أهل الخير تبرعوا وقالوا بدنا نعمل يعني أكل للناس، إيش رأيكم تدخلوا هذا؟ ما كانش يعني المكان هذا موجود يعني. أيوه. كان يعني عبارة عن خزين وزي هيك يعني. أيوة. طبعا هذا بيتك. هو بيتي. بيتك. قطعتي هذا الجزء أنت؟ الجزء هذا لله. لله. يا سلام. قطعتي هذا الجزء، قلتي هذا الجزء لله. يا سلام. فايش عملوا يعني الناس اهل الخير اللي يتبرع بنى هذا المكان، واللي يتبرع جاب الاغراض هذول يعني كل الناس كان لهم جهه في التبرع يعني. ما شاء الله. وكونه انت ابنائك معاك هذا شيء والله، اسره تطوع نفسها لخدمه الناس كامله وعلى كل هذه المده، هذا شيء والله مش بسيط. انا ما اعطلك عشان الناس ما تجوع اليوم يكون اول يوم جاعوا خليكم تخلصوا شغل ونقعد معاكي ندردش ونعرف عنك اكثر ان شاء الله يا ابو محمد. باذن الله تعالى ان شاء الله. الله يكرمك ان شاء الله. يعني شوف هنا عظمه التكافل وعظمه الدرس. جايين هنا نجد مكتوب تكية سيدنا إبراهيم عليه السلام، وتتوقع أنه في فرق شغالة إن كان فرق طوعية أو كمؤسسات هم منظمة، لكن تكتشف أنه أسرة مع أبنائها هم اللي شغالين على هذه التكية. تكتشف كيف الأسرة هذه وعظمة هذه الأسرة في عمل الخير وتطويع نفسها لعمل الخير وخدمة الناس. احنا إن شاء الله نجلس معاهم ونعرف عنهم أكثر بإذن الله تعالى إن شاء الله. الله يكرمك محمد ويكرم الجميع إن شاء الله. الله يكرمكم، والله أبرك الساعات اللي جينا وتعرفنا على هذه الأسرة، ونحمد الله وإنه قدر أن نزور هذه الأسرة وتكون نموذج الناس كلها تتعلم منه والله. الله يكرمك يعني. وقالوا إنه أعظم معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم كانت في تعاملاته الأخلاقية. نعم. ولذلك هو قال إنما أنا رحمة مهداة، والرحمة المهداة هذه قد تتجسد في أشكال من البشر، وإحنا وجدناها متجسدة في أسرة هنا والله، مش بس في تربية أبنائك اللي شغالين معاك، بل حتى في تربية أبناء هذه المنطقة لهم يتعملوا كيف يوزعوا الأكل وكيف يتكافلوا، وهذا التعاون الموجود بينهم يعني. الله يكرمك إن شاء الله. الله يكرمك يا محمد ويكثر من أمثالك دائما إن شاء الله. آمين إن شاء الله.
الفكرة كلها بدأت كيف؟ كانت مجرد فكرة، جماعة بنعرفهم يعني نساء، جماعة نساء هم أصلهم من غزة يعني بس مغتربين. فتواصلوا معنا يعني على معرفة شخصية بينه وبينهم إنه حبوا يعملوا طبيخ للعوائل. كان يعني تبرع $40 فقط. فكنا دائما ندور على أكلات ما تكلف كتير وبنفس الوقت تطعمي أسر أكتر. يعني درجة أكلة السبانخ كنا نجيبها كتير متعبة، نضلنا نخلط سبانخ بس إنه عشانها تكلفة قليلة وبطعمي يعني أسر أكتر. أكبر عدد. أنا يفرق معاهم. شفت يعني حتى هم لما كانوا يتكلموا ودلوني عليكي، يعني شفت المعاناة الموجودة، وشفت إنه كيف إنه الناس يعني معتمدة بصورة كبيرة جدا على هذه التكية. لكن أنا أيضا سؤالي كيف المشروع كبر؟ أصور عنه إحنا كنا فكرة في خشة زينكو، كنا بنشتغل كان ورا زينكو وعلى النار وعلى الرمل يعني الأرض رمل. كان بيت هي خالتي محمد برضه كان ساكنة في عشة. يا الله. أنت كنت ساكنة في عشة برضه؟ كنت ساكنة زي اللي شفناه 10 سنين وأنا ساكنة في العشة. 10 سنين ساكنة فيها. يا الله. يعني أهل البلد برضه هم اللي وهذه ربنا كرمنا بأفضالكم وزي أفضالكم هيك والحمد لله. يعني يقولوا يعني إن الكرام وإن ضاقت معيشتهم دامت فضيلتهم والأصل غلابه. فهذا الأصل والله. الله يبارك فيك والله من أصلك وكرمك هذا. إن شاء الله. يعني أنت بدأت الآن سبحان الله من العشة هذه واستمريتي إلى أن أصبحت هذه التكية. الحمد لله. الحمد لله. أنت بدأت بكم يا محمد؟ بدأنا $40. $40 كنا نطعمي 20 أسرة 25 أسرة $40. تجتهدي ان اكبر عدد بال$40 يعني احاول اجيب الطبخات الموفره في المسار واللي بتعطي كميه اكبر ممكن، يعني زي السبانخ زي الفاصوليا البيضاء مثلا، الحاجات اللي بتعطي كميه اكبر وتكون اوفر في المسار في نفس الوقت. صراحه يعني الانسان اللي عايش الوضع اللي هم عايشينه بحس بالناس. فالحمد لله يعني لما بحس حالي بمد الناس بحس ربنا سبحانه وتعالى حتى الله بيوضع البركه، يعني بكون في سعاده والله ما إلها منتهى. يعني الصراحه سعاده كبيره ان الناس يعني انك قادر تعمل إشي في حياه الناس، قادر تمد إشي في حياه الناس او تساعدهم في هالوضع الصعب اللي هم بمروا فيه الناس. يعني الحمد لله يعني والواحد نفسه ربنا يقدره على ان وربنا يوضع البركه في اهل الخير، انه يعني يصير الاشي تبرع يزيد لهم، ونحاول يعني نكتر لهم في الايام او نستمر اثنين والخميس اهم اشي كمان. يعني يمكن كثير من البلدان يمكن عايشه على يعني واقع التكافل هذا هو اللي يعني يضمد جراح الناس. يعني تشوفي انت البلدان المنكوبه كل ما تدخلي منطقة قرية منكوبة تجد هذا التكافل الموجود، هذا التعاون الموجود هو الستر بالنسبة لهم. صح. طيب محمد أنت يعني ما شاء الله يعني أنت واصلة، أنت من العفة والوقار، ما عاوزة تتكلمي حتى تقولي إنه أنا والله لي ظرفة وخيره. شفت الله يكرمك إن شاء الله. وهذا من عفة ووقارك والله وعزة نفسك والله. الله يكرمك إن شاء الله. أنت إيش أكثر حاجة تتمنيها محمد؟ والله الصراحة يعني أنا بالنسبة لي خلص يعني بس هالشباب هذول نفسي يصير لهم باب دخل، احس حالهم انهم يعني صار شباب يعني بدهم متطلبات، بدهم اشياء خاصه بهم، يعني يصير لهم شويه دخل يعني يقدروا يساعدوا حالهم في هالحياه يعني. وانت بالنسبه لك انت؟ هم اذا كانوا هم مبسوطين انا بكون مبسوطه زيهم يعني. والله انا يسعدني سعاده الناس كلها، يعني نفس الخير هذا يدوم. نفس الخير يدوم يعني ما ينقطع عن الناس. احنا نكون ما إلا سبب بس مش أكثر ولا أقل، ما إلا سبب يعني. وانتي بالنسبة لك ايش أكثر شيء يمثل لك سعادة يا محمد؟ والله أنا سعادتي هو رضا الله، بس أكثر شيء هو رضا الله يعني. إن شاء الله الله يرضى عنك وعنا جميعا إن شاء الله. اللهم آمين يا رب العالمين. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. يعني سبحان الله، يعني واحنا جالسين مع محمد اكتشفنا انه هي ايضا كانت تعاني على قدر نفس البيوت اللي احنا عشناها اللي هي عشوائية المصلخ. شفنا الوضع المؤلم هناك، لكن إنسانة كانت تعيش هذه المعاناة وأصبح الآن هي مصدر عون لكل أهل المسلخ ولكل أهل العشوائيات. وسبحانه من جعل من رحم هذه المعاناة ومن رحم هذه الفقر تخرج هذه الرحمة ويخرج هذا العطاء وهذا الخير.
أم محمد يمكن كانت لها أمنية بسيطة جدا، وإن شاء الله نستطيع أن نحققها لها، وهي استدامة عمل الخير من خلال هذه التكية. وهي الخير ما طلبت لنفسها والله، طلبت لهؤلاء الناس، مثل ما قالت يعني أنه سعادتها الكبيرة ومبلغ سعادتها في أن تشوف هذا الناس فرحانين. وأكثر من ذلك قالت أنا أتمنى أنه الخير ما يكون فقط بس في الطعام، بل حتى ندخل كل البيوت ونعاون أهل البيوت. وهذه هذا مثال حقيقي على أمثال المؤثرين في المجتمع والمصلحين في المجتمع، ليس بالوعظ ولا بالأقوال ولا بالأفعال ولا بالخطب، ولكن بالإنسان اللي تحيا نفسه بمكارم الأخلاق ويجعل هذه مكارم الأخلاق أثرا حقيقيا موجود في حياة الناس ويغير في حياة الناس. هذه المرأة رغم ظروفها لكن أصلها كان غلاب، مثل ما قالوا يعني وإن الكرام وإن ضاقت معيشتهم دامت فضيلتهم والأصل غلابه. السلام عليكم. يا حياكم الله. طبعا هذه المفاجأة الأولى لأم محمد. محمد طبعا احنا شفنا قبل الله تنقل في كار الشماغ، وحبينا نقدم لها مفاجأة عشان توزع على راحتها. واصلا هي ابنها محمد كان محتاج حاجة بسيطة يشتغل عليها، فهذا التوك توك هو هدية بسيطة لأم محمد على أساس إنه تقدر تنقل فيه الطعام للناس، كذلك إن شاء الله يكون مصدر رزق لابنها يعينها بإذن الله ويعين ابنها. هذه المفاجأة الأولى. تعرف شو؟ حبيبنا كارو، توك توك، طيارة، سفينة، كل جاهزين نحن. يا رب تدخل معك. هذه تجربة ليش؟ هذه تجربة نشوفه أصلي ولا مش أصلي، لازم الواحد يفكر. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. شوف خاف بقليل أو حتى بكثير، مدامت نيتنا للخير الكل يساهم. يعني شوف سبحان الله، احنا جينا في وقت، طبعا جينا مصادفة لأم محمد أو جينا عفوية لأم محمد من غير أي موعد، من غير إحنا ولا دستور. وسبحان الله صادف إنه هي الآن جاء الحصان على أساس يعني ينقل الأكل، وإن شاء الله تكون مفاجأة تسعدها بإذن الله تعالى إن شاء الله. السلام عليكم. يا هلا يا هلا لأم محمد، كيف حالك؟ إن شاء الله طيبة؟ الله يحفظك إن شاء الله. كيف أخبارك؟ بخير وعافية؟ الله يحفظك يا أخي، اشتقنا لك يا أخي. واشتقنا لأكلك الطيب. الله يحفظكم إن شاء الله. احنا جينا قلنا ما نبلغك ونجي مباشرة، تمام أم محمد، وأنت يعني إنسانة فضلك كبير على الناس، وإحنا لما جينا شفنا فضلك والله، وهذا الشيء والله دخل قلوبنا والله. وبأمثالك الحياة تكون فيها خير. يعني الواحد قد ما يشوف الواقع يتألم، لكن والله بأمثالك يجد أمل ويجد الدنيا فيها خير بأمثالك والله. الله يحفظك. يجعلنا صلة خير بين الناس إن شاء الله. إحنا حبينا بس نقدم حاجة بسيطة كده يا أم محمد. والخير خيرك والفضل فضلك إن شاء الله. إن شاء الله. أنت قلتي محمد شفناه ينقل الله يكرمك الطعام بالكارو، وقلتي أنت هو عايز حاجة يشغل فيها نفسه، صحيح؟ فحبينا نجي ونشكرك أول حاجة، ونقدم لك هذا التوك توك البسيط لابنك. الله يبارك فيك. شفتي هذا هو، تمام؟ هذا التوك توك البسيط نقدمه له، ويبقى إن شاء الله خيرك ماشي مش هنا حتى للمناطق الثانية. ودم بخير إن شاء الله يا رب. الله يحفظك. الله يبارك فيك وتسلم يا رب. الله يحفظك. الله يبارك فيك رب العالمين إن شاء الله. إن شاء الله ديم خيركم على الناس كلها يا رب. الله يحفظك والخير خيرك والله. الله يبارك فيك. تعرف تسوق أنت؟ تتعلم. تتعلم عليه. سيء. قد يعلو البنيان
وتعمر أوطان، لكن الله يحفظك يا رب العالمين ويديم فضلك يا رب العالمين ان شاء الله. يبارك فيكم ان شاء الله ويكثر عليكم الخير زي ما انتم تفتكروا الناس، ربنا يفتكركم دائما بالخير. امين. الله يحفظك ان شاء الله. احنا اثناء ما كنا قاعدين انت قلتي انا بدعي بدعوه وامنيه، صحيح؟ ايش كانت هي؟ احنا كنا يعني انا كنت اول شيء الانسان بيعمل برضا الله سبحانه وتعالى، وان الناس يعم عليهم الخير، يعني تبرع يزيد للناس. في نفس الوقت يعني بالنسبه لنا احنا كان يعني الحمد لله ان الاولاد يصير لهم دخل هاي ما شاء الله. الله يبارك فيكم ان شاء الله، ديما الخير عليكم ان شاء الله يا رب. بس انت اثناء الكلام كانت لك امنيه زي مش ذاكره انا. تتذكري؟ ها يلا، يعني انت توزعي كل الخير، تتذكري خير واحد وامنيه واحده. انت ما تتمني، دائما تتمني للناس. والله يعني الواحد يتمنى الخير للناس صراحه. يعني رضا الله احسن من كل شيء. طيب انت قلتي يا رضا الله احسن من كل شيء. طبعا والله. وامثالك قد تكون لهم دعوات وربنا يسوق هذه الدعوات ويجسدها يعني في واقع ويتقبل منهم. يا اللهم امين يا رب. نعم. والله يا محمد انت امثالك اللي موجودين والله هم اللي يخلوا الدنيا فيها خير وتتفائل دائما والله. الله بوجود. ولعلها دعوه دعيتيها في يوم من الايام وربنا استجابها ان شاء الله. وان شاء الله ان شاء الله يا ام محمد اول لسته للحج اسمك معاهم ان شاء الله، مكفوله محموله الى بيت الله سبحانه وتعالى. والله الصراحه يعني هذا احلى هديه، وهذا ربنا سبحانه وتعالى فعلا هيك ربنا بيحبني يعني الصراحه. يعني هيك الانسان اخذ اجره على الخير بزياده كمان. الحمد لله الحمد لله. يعني هذا احلى فرحه الصراحه. يعني هذا الصراحه ان شاء الله. الله يبارك فيك. واول لسته ان شاء الله احنا تواصلنا، يعني كلمنا الاخوان في اللجنه القطريه الله يجزاهم الخير. الله يجزاهم خير ان شاء الله ربنا دائما. وقالوا ان شاء الله تواصلوا مع الاوقاف وبعثه الحج، وقالوا اول ما تفتح البعثه اول اسم جات والتكاليف كلها ان شاء الله محموله ومكفوله الى بيت الله سبحانه وتعالى. الله يبارك فيكم ان شاء الله، ربنا دائما يفتكركم بالخير ان شاء الله. الله يحفظك، بس ما تنسينا من دعواتك. الله طبعا، لا هو الاساس في السعاده يعني ما حننساهم بالمره يعني الصراحه. يعني زرعت فرحه ما بتتقدر الصراحه. يعني الله يحفظك ان شاء الله، وتدعي يعني لكل امه محمد ان شاء الله. ربنا يبارك فيهم كلهم ان شاء الله. ان شاء الله. وانا احمد الله سبحانه وتعالى واشكر الله انه ساقني جابي لك في يوم من الايام وعرفناك. الله يبارك فيك والله يعطيك الصحه والله الخير ان شاء الله بدون باذن الله. ربنا ما فتح باب خير وبسكره ان شاء الله. الحمد لله. وبشرك بشاره ثانيه انه التكيه ان شاء الله مجدده. تمام. احنا لما عرفنا انها حتنتهي. صحيح. وانت الحمد لله هذه مصاريف التكيه. صحيح ان شاء الله. بفضل الله ايضا كمان يعني تمدع موضوع التكيه وان شاء الله مستمره ان شاء الله باذن الله تعالى، وهذا خيرك والله. الله يبارك فيك ان شاء الله. ان شاء الله. دائما يقولوا القليل من الخير يخلق خير الى ما لا نهايه، وهذا منك انت. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله يبارك فيك. امين ان شاء الله. الصراحه يعني ايش الواحد بيحكي عاجز عن الشكر الصراحه يعني. لان ربنا سبحانه وتعالى هو اللي يقدر وثمن اعمالكم هذا رب العالمين واجركم عليه ان شاء الله. يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أنت العمران.